باش تخرجوا من الاستسهال نتاع المنتخب النيجر، كيفاش توصيوا في بعضكم اللاعبيه وسط ال groupe باش تدخلوا ماتش النيجر مركزين كيما ماتشين ماتش المغرب؟ والله نحن دخلنا ال CAN هذه معناها ما استسهلوا حتى حد، معناها كيما عطينا المنتخب المغربي معناها حقه معناها واحترمناه، منتخب النيجر لازمنا نحترموه ونعطيه حقه. يستاهل باش ياكل ثلاثة ياكل ثلاثه، يستاهل باش ياكل اثنين ياكل اثنين، ما نساوموش. وان شاء الله كما قلت لك معناها باش نحسموا الترشح من المقابلة هذه ان شاء الله بقدره ربي. تفرجتوا على النيجر، شنو نقاط القوه، نقاط الضعف، شنو اللي عجبكم اكثر في l'équipe هذه يخوفكم، شنو نجم معناتها تلقاو ساهل من الشيره؟ والله بالنسبة للمنتخب النيجر معناها شفناهم القدام sont rapides، يقلقوا شوية في les contres، اما التالي sont prenables على الاخر. ان شاء الله كما قلت لك احنا surtout les attaquants نبداو حاضرين باش نماركيو على بكري ونرتحوا اصحابنا التالي ان شاء الله.